السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات القناة ديالنا السولو اس فيت. اليوم جبنا لكم فرد في مركب في في لو شابيتر في لي شابيتر بربعة ديال التركيب الضوئي. الوغ كيف ما تعرفوا هنايا السؤال الاول رياليزي ان شيما دان كلوروبلاست، يعني عطينا شيما ديال واحد الكلوروبلاست ديال اليخضور. فاليخضور هو سيتان دوبل ممبران، الداخل ديالو فيه لو ستروما وفيه لو تايلاكويد. لي تايلاكويد كاينين اللي كبار وكاينين اللي صغار غروبي اون غرانوم. غادي نشوفوا ان شيما ديال التايلاكويد تو سامبلومون. هنا قلنا مكونات بسيطة جدا جدا عند لو تايلاكويد، غادي نشوفوهم تو دو سويت. الوغ كيف ما تشوفوا معايا هنايا، هذا هو لو تايلاكويد اولا هذا هو الكلوروبلاست. كاين وسط عند الخلايا النباتيه، الخلايا النباتيه فيهم دي كلوروبلاست. ها هما سي ان دوبل ممبران، فيه عنده واحد لونفولوب دوبل، عنده الداخل هاد لو فيد اون لابيل ان ستروما، كنسميوه ستروما. وسط هاد لو فيد كاينين هاد لي تايلاكويد لاميلير اولا صفائح ديال التايلاكويدات، كنسميوها تايلاكويد لاميلير، يعني صفيحه التايلاكويد اولا تايلاكويد على شكل صفيحه. وهنا عندنا دي بوتي تايلاكويد لي زان سيغ لي زوتر، كنسميوهم تايلاكويد غرانير. و تيكونوا عندنا هنايا هاد لي بوين لي غران بوين اون نوار، كنسميوهم لي غران داميدون. دونك هذا بالنسبه للسؤال الاول، قال لك عطينا ان شيما دان تايلاكويد. غادي نمشيو مباشره لعند السؤال الثاني، واللي كيطلب مني باش نطرح اسئله اولا هادوك لي زافيرماسيون اللي عندي نقول واش راهم صحاحين ولا غلط. دونك جو دوا ريبوندر باغ فري او فو. غادي نحاول نقول هادوك الاسئله واش راها صحيحه ولا خطا. اذا نتابع كيف ما قلنا. ف غادي نكملوا في الجزء الموالي. ماشي هنايا، باردون، عندنا واحد الخطا تقني كنعتذروا عليه. الوغ الا شفتوا معايا هنايا، قال لك السؤال جوج. دونك هنا الكلوروبلاست شفنا سي كوا ان كلوروبلاست. السؤال جوج قال لك ريبوندير باغ فري او فو او زيكسبرسيون سويفون، يعني قول لنا واش صحيح ولا خاطئين هاد لو ديوكسيجين ديغاجي او كور دو لا فوتوسينتيز ا بور اوريجين لي موليكول اورغانيك، يعني هذاك الثنائي اكسيد الكربون باردون، هذاك الثنائي الاكسجين، يعني الا بغينا نقولوا هذاك الجزيء ديال الاكسجين، جوج ذرات ديال الاكسجين، ديك الجزيء ديال الاكسجين الاو 2 اللي كيتطرح خلال لا فوتوسينتيز، المصدر ديالو هو لي موليكول اورغانيك، هو الجزيئات العضويه هذيك اللي كتصايب او لا هذا خطا. علاش؟ حيت درنا واحد التجربه وتبين من خلال هذه التجربه ان هذاك الماء اللي كتمتصوا النباتات من لي غاسين ديالها هو الماء اللي كطرحوه على مستوى الاوراق ديالها. اذا هاد لا ريبونس اي فو. Le transfert spontané des électrons dans la chaîne photosynthétique se fait selon un gradient de potentiel redox croissant. يعني من واحد لو بوتونسيال ضعيف لواحد لو بوتونسيال قوي. بيان ايفيدون او بيان سيغ كو سي نورمال اي كيل كرواسونت. علاش؟ اللي حكايت كيكونوا ا ليطا ستابل، كتقيسهم لي فوتون ديال لا ليميير كيولي انستابل، يعني كيولي عنده واحد البوتونسيال ريدوكس تري امبورطون، وبالتالي كنهضروا على ان بوتونسيال ريدوكس كرواسون. لا ممبران انترن دو لا كلوروبلاست، يعني الجهاز اولا الغشاء الداخلي ديال الكلوروبلاست، ماشي ديال اليخضر، ديال الكلوروبلاست، اي لو سياج دي رياكسيون فوتوشيميك، يعني هو فين تيوقعوا هذوك التفاعلات ديال المرحله المضاءه. هذا لا بروبوزيسيون غالطه. علاش؟ لان التفاعلات ديال المرحله المضاءه كتم على مستوى الغشاء ديال التايلاكويد، ماشي ديال الكلوروبلاست. ردوا البال، ديال التايلاكويد ماشي ديال لا كلوروبلاست. Les réactions de la phase sombre de la photosynthèse se déroulent à l'obscurité. كيفاش هنا التفاعلات ديال المرحله المظلمه من التركيب الضوئي ne se déroule
كالوبسكوريتي، ما يمكن ليها تتم الا في الظلام، وهذا راه ماشي صحيح. علاش؟ لان قلنا هاد التفاعلات ماشي هي تفاعلات يعني خاصها تكون الظلمه عاد تتم، لا، كنسميوها دو لا فاز سامبر اولا ديال المرحله المظلمه. علاش؟ لان اولا الاولى سميناها ديال لا فاز كلير، يعني ديال، علاش؟ لان الاولى مرتبطه مباشره بالضوء. هذه ماشي كتتم فقط في المرحله في الظلام، لا، كتقدر تتم حتى في النهار، ولكن سميناها ديال لا فاز سومبر. علاش؟ لانها غير مرتبطه بالضوء مباشره، ولكن مرتبطه بالنتائج ديال المرحله المضاءة، وليس الضوء. نمشيو نشوفو التمرين الأول. En 1882, Engelmann a semé des filaments d'algues rouges en présence des bactéries aérobies. هاد Engelmann شنو دار؟ في 1882 شد واحد لي زالغ، واحد الطحالب، ودار معاهم وحط معاهم واحد لي بكتيري ايغوبي، يعني هاد لي بكتيري كتحتاج الاكسجين، وسلط عليهم واحد الاضاءات مختلفه. دونك دي زيكليراج دون لا ليميير ا ايتي ديكومبوزي، واحد الضوء مهرس او مكسر الى اضواء، يعني الضوء ابيض مكسر الى اضواء او الى الوان ديكومبوزي مهرس بواحد لو بريزم. لي ريزولتا دو ليكسبيريونس سون بريزونتي دون لو دوكيمون. النتائج ديال التجربه كتبان لنا في هذه التجربه، في هذا يعني في هذه الوثيقه. شنو كيبان لنا في هذا؟ قال لي السؤال واحد، ديكريغ لي ريزولتا دو ليكسبيريونس، هضر لينا على، يعني وصف لنا النتائج. ديكريغ وانا وصف شنو النتائج ديال هذه التجربه. وجوج اكسبليكي سي ريزولتا، يعني علاش هاد النتائج دايرين هكا. ردوا البال، ماشي تشوف ديكريغ تبقى تقول باسكو ولا لان كذا، لا، ديكريغ يعني بحال قالك غير وصف لي شنو كتشوف. شنو كنشوف انا؟ الوغ كنشوف بان ما بين طول الموجه 700 وطول الموجه 600، يعني في اللون البرتقالي واللون الاحمر، شنو وقع؟ لي بكتيري متجمعين على هاد الالغ. اذا الا بغيت نصايب جمله ونجاوب بها، شنو كنقول autour de la bactérie éclairée par l'orange ou et le rouge, ou bien éclairée par des longueurs d'onde entre 600 nanomètres et 700 nanomètres, on observe qu'il y a un groupement très important, ou bien un amas des bactéries est groupé sur l'algue éclairée entre 600 et 700 nanomètres. Aussi, une amas de bactéries moins important groupé sur l'algue éclairée par le violet. Donc هذه نقدر نقول بحال هكا. يعني شنو درت؟ غا ديسكريبسيون، مفهوم؟ درت لا ديسكري اودي على مستوى هاد لالغ راه مضوين عليه بواحد المجموعه من الالوان. في اللون الاحمر في البلاصه اللي ملونه اولا اللي مضويه باللون البرتقالي اولا باللون الاحمر تجمعوا لي بكتيري، وفي البلاصه اللي مضويه يعني الفيولي تجمعوا لي بكتيري، ولكن في الصفار وفي الخضر وفي الازرق ما تجمعوش بكتيري. هذا هو ديكريغ لي ريزولتا ديكسبيريون، يعني وصف لي النتائج ديال التجربه. وبالتالي كنمشي للسؤال الثاني، اكسبليكي سو ريزولتا، يعني كيخصني نقول علاش هاد لي ريزولتا دايرين هكا. علاش هاد لي ريزولتا دايرين هكا؟ يعني علاش لي بكتيري تجمعوا عند طول الموجه 400 وعند طول الموجه ما بين 600 و 700، وما تجمعوش ما بين 500 و 600 الى اخره. فكنقدروا نفسروا هذا بان هاد لي بكتيري سون انايروبي. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire il va se regrouper au lieu ou bien في البلاصه اللي كاين فيها يعني الاكسجين. الدولة السعودية فاصل. في المشروع السياسي المغربي ليست إلا نتيجة. تري بيان، كنعتذروا على هذا الازعاج فجأة شعل التلفاز. اذا قلنا ديكريغ يعني كنوصف، كنقول شنو كنشوف لي بكتيري جروبي على الالغ اللي مضوي بواحد اللون فيولي واللي مضوي بواحد اللون احمر اولا اورانج اولا بجوج. في السؤال جوج اكسبليكي، يعني عاد فاش نجي السؤال جوج عندي جوج نقاط، عاد خصني نقول علاش
علاش كاين هاد التجربه؟ علاش لي بكتيري سون غروبي اوتور ديال الفيولي اوتور ديال لورانج و لو روج؟ Bien évidemment. Pourquoi? Parce que ces bactéries sont aérobies. Aérobies, c'est-à-dire elles ont besoin de dioxygène. يعني محتاجين ثنائي الأكسجين. مادام أنهم محتاجين ثنائي الأكسجين يعني البلاصة اللي غيتجمعوا فيها غيكون فيها ثنائي الأكسجين. إذن شنو كنقول؟ انطلاقا من هذاك الشيء اللي كنعرف بأن لا فوتوسينتيز كتكون ما بين 600 و 700 وما بين 400 الى اخره في الفيولي. اذا هاد البلايص هادو كيقدر لالك بهاد الضوء هذا، بهاد الضوء ما بين 600 و 700 نانومتر وما بين 400 يعني حتى ل 450 نانومتر، كيقدر لالك يدير بهاد المجالات ديال الضوء، يقدر يدير التركيب الضوئي. بالتالي لالك في هاد المنطقه كيطرح الاكسجين. وفي هذه المنطقه علاش ما تجمعوش لي بكتيري؟ باسكو يعني لالك في هذه المنطقه وبهذا الضوء ما بين 500 و 600 ما تيديرش العمليه ديال التركيب الضوئي، وبالتالي ما كيطرحش الاكسجين. يعني ما غيتجمعوش لي بكتيري. علاش؟ لان لي بكتيري كيحتاجوا الاكسجين تو سامبلومون ببساطه. هاد البكتيريات ايغوبي يعني كتحتاج الاكسجين، غتجمع في البلاصه اللي مجموع فيها الاكسجين. علاش مجموعين هنا؟ لان هاد البلاصه هادي فيها الاكسجين. شنو هي هاد البلاصه؟ هي طول الموجه 400 وطول الموجه ما بين 620 حتى ل 700، يعني اللون البرتقالي واللون الاحمر. نمشيو نكملو. دي زالغ فيغ انيسيليلير سون كولتيفي دون ان ميليو نوتريتيف كونستيتيي H2O ماركي. شدينا واحد لي زالغ درناهم في واحد الوسط، واحد لي زالغ انيسيليلير تاع حليب خضراء، درناهم في واحد الوسط غذائي ولا واحد الوسط يعني فيه التغذيه، ودرنا فيه الماء. وهذاك الماء يعني ماركي، يعني الاكسجين ديالو قادر انه يعطينا اشعاعات او قادرين اننا نتعرفوا عليه فين مشى منين داز الى اخره. اي دو سبستانس مينيرال. دونك درنا واحد المواد معدنيه والماء. وهاد لي زالغ فيغ لي ميزور يعني القياسات اللي تمت دو لا كونسونطراسيون او 2، يعني كنحسبوا التركيز ديال الاو 2 في الوسط. من بعد يعني حنا درنا الاش دوزو يعني الماء فيه الاو 2 ماركي. من بعد المده بقينا كنحسبوا التركيز ديال الاو 2 في الوسط، يعني شحال تيتطرح ديال الاكسجين في الوسط اون بريزونس pardon, et en absence de la lumière pendant 5 minutes. On permet de tracer les courbes de document. يعني مدة 5 دقائق قدرنا أن نتراسيو لا كورب اللي عندنا في لو دوكيمون 2. هنا السؤال شنو كيولي؟ ديكريغ لي ريزولتا اكسبيريمونطال. وصف لينا هاد التجربه. ديكريغ حلين. كومون اكسبليكيفو ليفوليسيون دو طو دوكسيجين؟ كيفاش كتفسر التطور ديال كميه الاكسجين؟ اي 5 دوني لو نون اي ليكواسيون دو لا رياكسيون شيميك اكسبليكون سي ريزولتا. نديرو هاد لو نون هذا. فشنو كيوقع؟ اولا لا كونسونطراسيون اون نود في الوسط، وهنا عندي لو طون اون مينوت يعني المده ديال 5 دقائق. في الدقيقه الاولى او عفوا في الدقيقه الثانيه يعني في النهايه ديال الدقيقه الاولى وفي البدايه ديال حتى البدايه ديال كانت لا ليميير. في الوقت اللي كانت لا ليميير on observe qu'il y a une augmentation très importante. Donc plus que le temps s'avance, plus que la concentration en oxygène du milieu augmente. يعني في la lumière il y a production d'O2 marquée. Hein? دو دو ماركي، واللي هو لو ماركور ديال اللي درنا الماء اللي يعني الماء يعني الاش دوزو اللي حطيناه في الوسط. اذا اول حاجه نستخلصوا ان هذا الاو 2 اللي كيطرحوه النباتات في الوسط هو جانا يعني المصدر ديالو هو هذاك الماء اللي حطيناه حنا في الوسط. هذه اولا. ثاني حاجه ان كنشوفوا بان بوندون لا ليميير من دقيقه 4 حتى لدقيقه 5 ومن دقيقه 1 حتى لدقيقه 2 pendant la lumière il y a une augmentation de la concentration. يعني كي في لا ليميير كيتطرح الاو 2، ولكن في لوبسكوريتي كنشوفوا بان الكونتيتي ديال الاو 2 كتنقص. يعني à l'obscurité il y a une absorption en 2 mais à la lumière pendant la lumière il y a le dégagement d'O2. هنا هادشي اللي كنقدروا نقولوا بان في لا ليميير كيتطرح الاو 2 يعني il y a une augmentation في l'obscurité il y a une diminution. هادشي اللي نقدروا نقولوا. من غير هاد الجمله ما نقدروا ديكريغ لي ريزولتا دو اكسبيريمونطو. صف نتائج التجربه.
دونك هنا كنقولوا في الوصف كنقولوا la courbe représente la variation de la concentration d'O2 en milieu en fonction de temps dans la deuxième minute et la quatrième limite et lorsqu'il y a de la lumière on observe qu'il y a une augmentation de la concentration d'O2 dans le milieu alors que entre la deuxième minute et la quatrième minute et bien évidemment lors de l'obscurité il y a une diminution de la concentration d'O2 dans le milieu. هذا جاوبت على السؤال 3. كومون اكسبليكيفو ليفوليوشن يعني كيفاش كتفسر انت هذا الشيء هذا كيفاش غنفسر الارتفاع ديال او 2 في الفتره ديال اذا شنو غادي نقول غنقول بان في لا ليميير كيفاش غنفسرها لا ليميير شنو كيوقع علاش الاو 2 كيرتفع لا ليميير عندنا لي بيغمون كلوروفيليان ou bien les photosystèmes كضربهم لا ليميير كيديروا لا فوتوليز دو لو la photolyse de l'eau, il va libérer l'O2 ou les 4 protons ou les 4 électrons. هذاك الO2 فاش كتكون لا ليميير كل ما كانت لا ليميير كثيره كل ما كان l'O2 يعني كل ما كانت لا ليميير كل ما كيكون لا فوتوليز دو لو. فاش كنكونوا في لوبس يعني كيتطرح الO2 كيكثر كيتطرح على برا فاش كتكون ا لوبسكوريتي يعني ما كايناش لا ليميير يعني ما غيكونش لا فوتوليز دو لو يعني ما غيتطرحش الO2 على برا دونك كوم سا اون بو اكسبليكي يعني l'évolution de temps d'oxygène donc lorsqu'on est dans la lumière ou bien lors de la lumière on aura la photolyse de l'eau et la libération de l'eau à l'extérieur mais lorsqu'on est dans l'absence de la lumière ou bien lorsqu'on est dans l'obscurité il n'y a pas de photolyse de l'eau il n'y a pas de libération d'O2 et donc la concentration d'O2 va-t-il diminuer. Donc, donnez le nom et l'équation de la réaction chimique explique les résultats suivants. Donc, la réaction chimique اللي كتفسر لنا هاد لا ريزلتا شنو هي لا سميتها لا فوتوليز دولو. شنو كيوقع في هاد لا فوتوليز دولو؟ يعني جوج H2O كيتحولوا لاياش كيتحولوا ل O2 يعني جوج ديال H2O كيتفاعلوا بيناتهم مع أشعة الشمس كيتحولوا ل O2 زائد 4 الكترون زائد 4 بروتون غادي نشوفوا هاد التجربه هاد اولا هاد يعني التفاعل اللي هضرنا عليه ها هو هنا عندنا في هاد لو شيما كاين في هاد لو شيما سمحوا لي لان هنايا ما الوغ عندنا في هاد لو شيما هذا ها هو دونك H2O يعني جوج الجزيئات ديال H2O دونك هاد ان دومي سيغ O2 يعني النص ديال O2 ما كايناش رياضيا ممكن كنكتبوها ولكن في الحقيقه ما كايناش اذا خصنا جوج ديال الجزيئات ديال H2O كيعطيونا الO2 يعني جوج ديال الذرات ديال الهيدروجين O2 وكيعطيونا 4 الذرات ديال الهيدروجين يعني 4 ديال البروتونات وكيعطيونا 4 ديال الالكترونات اللي تينتقلوا في لاشين respiratoire donc هاد لا رياكسيون راها مكتوبه لا رياكسيون هي مكتوبه غادي نشوفوها tout de suite rapidement alors la réaction de la photolyse de l'eau هي هادي donc هنا جوج H2O كتحول لاياش ل O2 زائد 4 بروتون زائد 4 الكترون وهاد لا رياكسيون كنسميوها لا رياكسيون دو لا فوتوليز دو لو يعني بحال تنقولوا تحليل الماء او اكسده الماء هي تفاعل ديال الاكسده اللي كيأكسد لنا الماء. هنايا غادي نمشيو للسؤال الموالي لا اتذكر صراحه واش باقي شي سؤال ماشي نشوفوا فوالا هذا ديجا درناه voilà. Donc هنا قلنا donner le nom et l'équation de la réaction chimique. Donc هاد l'équation سميتها la photolyse de l'eau و l'équation هي انه تيتم يعني جوج الجزيئات كيندمجوا بيناتهم اولا كيكونوا مندمجين بيناتهم كيتفاعلوا باش كيعطيونا O2 زائد 4 الكترون زائد 4 بروتون وهكذا كنكونوا من خلال هذا التمرين بينا اولا بان الاصل ديال الO2 اللي كطرحوا النباتات هو الماء الممتص من طرف لي بوان لابسوربون ديال النباتات ثم ان
ماشي كاع الضوء اولا ماشي كاع لو سبيكتر كتكون فيه لابسوربسيون. علاش؟ كاينين دي لونغور دوند اللي كتكون فيهم لابسوربسيون، يعني كيكون فيهم لا فوتوسينثيز وبالتالي لا برودكسيون ديال لا او 2. كذلك بينا هنا بان في لا ليميير كتكون عندنا لا برودكسيون ديال الاو 2، في لوبسكوريتي ما تتكونش اولا كتكون ناقصه. علاش؟ لان في لا ليميير هاد لا ليميير هي اللي كتمكننا باش نديرو لا فوتوليز دولو، وهاد لا فوتوليز دولو كتمكننا باش نحرروا الالكترونات اللي غيمشيو عند المتقبل النهائي اللي هو يعني سميناه الان ا دي بي بلس، اللي كيولي فاش كيشد البروتونات وكيشد الالكترونات كيولي ان ا دي بي اش اش بلس. زائد ان هذيك الجزيئه ديال الماء الناتجه عن تحليل الماء او عن الفوتوليز دولو كتطرح على شكل او 2، كتخرج لنا الاو 2. البروتونات الالكترونات قلنا كيمشيو عند المتقبل النهائي، وهذوك البروتونات اش بلس كيتجمعوا في الحيز البيغيجائي باش يبغيو يخرجوا من لاسفير بودانكولي، كيتاكتيفا لا تي بي سانتاز، وبالتالي كيمكننا من الجمع ديال الا دي بي مع البي اي باش نركبوا الا دي بي، وبالتالي كنكونوا كونا نتائج ديال المرحله المضاعفه. التمرين الاخير شنو تيقول لي؟ لا فيغور ان مونتر لا فورميل ديفلوبي ديال لو سكر. خدان سكر واحد السكر دونك كيف ما كتشوفوا عندنا يعني دو سكر ايدونتيفي سو سكر. دونك كيف ما تشوفوا عندي هنايا الكربون الاول، الكربون الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. دونك عندي 6 الكربونات، دونك هذا ما يمكن يكون الا غليكوز. وهنا هذا عندي الكربون الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، دونك 5 الكربونات. دونك هذا سي ان فريكتوز. الفريكتوز مع الجليكوز كيعطينا سو كون ابل ان مالتوز. دوني لا رياكسيون دو ليدروليز دو سو سكر en identifiant les molécules obtenues. شنو غيكون عندنا؟ تو سامبلومون ان كيكون عندنا هاد يعني لا فورميل شيميك او بيان هاد لا فورميل سيكليك ديال الجليكوز كتكون عندها هنا او اش، وهاد لا فورميل ديال هذا تتكون عندنا هنايا، كتكون عندنا هنا واحد الاش. فشنو كيوقع؟ هاد الفريكتوز كيفقد واحد الاش، وهاد يعني الجليكوز كيفقد هذيك الاو اش، وبالتالي كتكون عندي واحد الجزيئه ديال الماء، وكيتمكنوا هذا من يعني الجليكوز مع الفريكتوز كيمكنوا باش يديروا بيناتهم واحد لا ليزون كتسمى ليزون اوزيديك. من بعد كومباري لي موليكيل اوبتوني كو بوتون ديدوير. دونك هادشي كنا درناه سبق لينا ودرناه في هذيك لابارتي ديال يعني لا برودكسيون دو لا ماتيير اورغانيك، وهضرنا فيها على يعني لا ليزون او لا فورماسيون ديال المالتوز. دونك غادي نشوفوها تو دو سويت رابيدومون اون فا لي فوار، نهضروا عليها ان بو نشرحوا شنو تيوقع بالضبط اكزاكتومون. الوغ دونك عندي هنايا لا برودكسيون دو لا ماتيير اورغانيك، لي ليبيد، لي غليسيد. دونك عندنا هنا لي ليبيد. الوغ دونك هنايا هي هادي. الوغ شوفوا معايا هنايا، هذا سي ان غليكوز وهذا سي ان دونك هذا سي ان غليكوز، هذا سي ان غليكوز كيعطيونا المالتوز، ولكن هذا سي ان غليكوز وهذا سي ان فريكتوز. دونك هاد الجليكوز مع لو فريكتوز كيعطيونا كيف ما قلنا جو كخوا جي في ان بوتيت ايرور، درت واحد الخطا، هو ان هاد الجليكوز عفوا سمحوا لي اعتذر. دونك هنايا باش نعقلوا عليها، دونك هاد يعني هاد الجليكوز، هاد الجليكوز هذا سي ان جليكوز وهذا سي ان فريكتوز. فاش كيرتبط ليا الجليكوز مع الفريكتوز كيعطيونا سكون نوبيل الساكاروز، ماشي المالتوز. الساكاروز، المالتوز هو جوج ديال الجليكوز بيناتهم، هذا كيتسمى الجليكوز، هذا كيتسمى الساكاروز. اذا هاد الجليكوز شنو كتكون عنده واحد الفونكسيون او اش هنايا، وهنا هاد يعني الفريكتوز حتى هو تتكون عنده واحد الاو اش هنايا. فهاد الفريكتوز كيعطينا اش، وهاد الجليكوز كيعطينا او اش. هاد اش مع او اش كيرتبطوا بيناتهم وكيعطيونا سكون نابيل الاش دوزو. كيتكون ليا الاش دوزو، هذا كيولي بوزيتيف، هذا كيولي نيجاتيف الى اخره. دونك كيتجمعوا بيناتهم كيديروا لنا واحد لا ليزون اوزيديك، واحد الرابطه سكريه ما بيناتهم، وبالتالي كيتكون عندي سكون نابيل ساكاروز وليس يعني المالتوز كيف ما سبق وصرنا. فهنا كنكونوا سالينا هذا الفرق. نلتقي في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.